مرشح الدائرة الخامسة الدكتور خالد شخير المطيري نائب رئيس الاتحاد الوطني لطلبة الكويت فرع الجامعة لدورتين نقابيتين عام 94 و95، حاصل على الإجازة الجامعية البكالوريوس تخصص التربية الإسلامية عام 1996، حاصل على درجة الدبلوم العالي في التربية الخاصة التفوق العقلي والموهبة والإبداع عام 1998، حاصل على درجة الماجستير في التربية الخاصة التفوق العقلي والموهبة والإبداع عام 2000، حاصل على درجة الدكتوراه في التربية الخاصة الإعاقة البصرية عام 2005، محاضر غير متفرغ في الهيئة العامة للتعليم التطبيقي والتدريب، محاضر غير متفرغ في الجامعة العربية المفتوحة فرع الكويت، واختصاصي تربوي في المركز الوطني للتطوير التعليمي بدولة الكويت. مشاهدينا الكرام، أسعد الله مساءكم بكل خير. ضيفي الليلة سيكون مرشح الدائرة الخامسة الدكتور خالد شخير المطيري. أرحب فيك دكتور خالد. حياك الله. حياك الله. دكتور خالد، ما هي الدوافع أو السبب الرئيسي لخوض انتخابات مجلس الأمة؟ نعم، يعني ممكن السبب الرئيسي اللي خلانا نفكر في نزول انتخابات مجلس الأمة أن الحراك الشبابي الأخير. أعتقد أن الشباب لديهم، وأنا واحد منهم، أن لدينا نظرة للمرحلة القادمة. حصلت الدعم من الكثير من الشباب اللي حثوني وشجعوني على خوض الانتخابات. نعم، الحراك الشبابي الذي حدث قبل حل مجلس الأمة كان ينادي بالإصلاح وبمحاربة الفساد. هل ترى أن ممكن هذه الأصوات تستمر في المرحلة المقبلة أم أنها كانت حركة مواكبة لحدث معين؟ لا، هو يعني الحراك الشبابي في الكويت ما هو يعني وليد اللحظة. يعني احنا لما يعني نستعرض التاريخ في عام 1921 عندما جاء أبناء الكويت الشباب المثقفين وطالبوا بعض الإصلاحات السياسية في الكويت آنذاك، لم تتحقق مطالبهم، ولكن بعد عدة سنوات تحققت. مرورا كذلك في أحداث 38 وهي المطالبة بإصلاحات سياسية أو بإيجاد برلمان والحياة الديمقراطية في الكويت، لم يتحقق آنذاك، وبعد فترة تحقق وجاء الدستور الكويتي. مرورا كذلك بأحداث دوري الاثنين، بعدما عطلت الحياة البرلمانية في الكويت كان هناك دور شبابي وحراك شبابي كبير للدعوة إلى عودة الحياة البرلمانية. استمر هذا الحراك، ولكن الخلاف بين الحراك السابق والحراك الحالي أن الحراك السابق كان يدور في ظل، أو كان موجود في ظل عدم وجود الحياة البرلمانية. الجديد في هذا الحراك أنه هناك حراك شبابي في ظل وجود الحياة البرلمانية. لكن لماذا كان هذا الحراك؟ كان لأسباب عديدة، منها أن الشباب الكويتي وجد أن الفساد المستشري في الدولة لا تستطيع الحكومة أن تحل هذه المشاكل، والمجلس الأمة ظهرت مشاكل كثيرة عليه، فاعتقدوا أن السلطتين غير قادرين على حل هذه المشاكل. لذلك خرج الشباب للشارع وأوقفوا هذا الفساد وهذه المشاكل اللي تعرضت لها الكويت في الفترة الأخيرة. نعم، اقتحام مجلس الأمة كان من ضمن هذا الحراك. نعم. كيف تنظر إلى هذا الاقتحام، خاصة أن البعض فسر هذا الاقتحام على أنه نوع من الفوضى الغير معتاد عليها الشعب الكويتي، والبعض الآخر أيد وبشدة هذا الحراك؟ يبقى يعني قضية، أنا يعني لا أريد أن أتحدث فيها في الجانب القانوني. أعتقد أن الموضوع الآن لدى القضاء، لكن أنا بتحدث عن الشق السياسي. يعني الشباب دخلوا بصحبة أعضاء مجلس الأمة. الشباب دخلوا، والبعض يعني منزعج من ردة الفعل، وهي كسر الجلاس في مجلس الأمة، ولم يركز على الفعل نفسه اللي هي مزق الدستور. فبالتالي احنا لا ننظر إلى الفعل لا ننظر إلى ردة الفعل ونترك الفعل في المقام الأول. أمر آخر، أعتقد أن هناك كانت رسالة أراد الشباب الكويتي أن يوجهونها، أن مجلس الأمة مجلس مختطف، فدخولنا لهذا المجلس لتطهير هذا المجلس من مختطف من قبل السلطة أو من قبل الحكومة.
يعني دائما نسمع عبارة الحكومة إذا أنتم عندكم شيء روحوا للمجلس، والحكومة لم تقل هذا الكلام إلا بعدما احتوت الأغلبية من أعضاء مجلس الأمة. لذلك وجد الشباب أنه هو مصدر السلطات، هو من يعبر عن إرادة الأمة، يجب أن يتدخل الشباب في هذا التوقيت. ألم تكن هناك طريقة أخرى لتوصيل الرسالة إلى الحكومة غير هذه الطريقة؟ يعني هي كانت طريقة التجمعات في ساحة الإرادة كانت لإيصال رسالة. التصرف دخول الشباب لمجلس الأمة أنا بينت في البداية أنه تصرف منطقي، دخولهم مع نواب الأمة اللي فتحوا لهم أبواب المجلس. دخولهم الاقتحام كان منطقي، أنا يعني التعدي على رجال الأمن منطقي. أنا ما أسمي يعني قضية التعدي على رجال الأمن هذه يفصل فيها القضاء، لكن أنا كنت موجود مع الشباب وشفت الشباب اللي دخلوا للمجلس كانوا بصحبة أعضاء مجلس الأمة، والكلام هذا يعني مصرحوا فيه جميع النواب اللي دخلوا مجلس الأمة. هم من فتح الأبواب للشباب، هم من فتحوا الأبواب لكن في قاعة عبد الله السالم. يبقى بعض الممارسات، إن كان هناك ممارسات خاطئة أعتقد الموضوع برمته عند القضاء. فإحنا نتكلم عن حادثة دخول المجلس من شق سياسي أو من جانب سياسي. فيما يخص الأمور الأخرى أعتقد أن الموضوع عند القضاء، ولا يجب أن نخوض في الموضوع حتى ينتهي القضاء من كلمته. نعم. قضية الإيداعات المليونية كانت القضية الأبرز في المجلس السابق. كيف ترى التعامل مع هذه القضية؟ يعني الآن تم استدعاء بعض النواب السابقين إلى النيابة وتم التحقيق معهم، هل هذه إجراءات كافية؟ هو يعني الموضوع موضوع يعني متشعب. أول شيء أنا أحب أشيد بدور الشباب لإيمانهم بالدستور بجميع مواده. أنا أعتقد أن هناك أو مؤمن أن الشباب كان دافعهم في النهضة وفي الانتفاضة عفوا لمواجهة مشكلة القبيضة والإيداعات المليونية. دافعهم هي المادة 17 من الدستور التي تنص على أن للأموال العامة حرمة وهي مسؤولية كل مواطن. فبالتالي ما حدث في مشكلة الإيداعات المليونية أعتقد أنها هي هزت الكويت. حتى هناك من بعض الأطراف التي كانت تؤيد الحكومة السابقة بعد مشكلة الإيداعات المليونية، أعتقد الكل يعني انصدم من هذه الإجراءات اللي قاعدة تصير في من قبل الحكومة وبعض النواب. والآن مثل ما قلت لي احنا بانتظار أن يقول القضاء كلمته. الآن النواب المشبوهين لدى النيابة للتحقيق معهم، ونحن بانتظار القضاء حتى يحاسب المستفيد من الطرفين، يعني الراشي إن كان هناك راشي أو المرتشي أو جميع شخص له علاقة في هذه المشكلة. نعم. إذن حان موعد تفعيل قانون كشف الذمة المالية ومكافحة الفساد. نعم. أنا أعتقد أن قوانين عديدة يجب تفعيلها، من ضمنها القوانين اللي تفضلت فيها اللي هي حبيسة الأدراج في بعض اللجان. أنا أعتقد أن الآن الشعب الكويتي لن يقبل وإن لم يكن هناك مشاريع بقوانين بهذه المشاريع. أعتقد أن هناك التزام أدبي يقوم به كل مرشح أن يقدم ما يثبت أمام ناخبينه ككشف حساب يتم إيداعه مثلا في الأمانة العامة لمجلس الأمة قبل إصدار هذه المشاريع. لكن هذه المشاريع أعتقد أنها أصبحت ضرورة حتى نحصن المؤسسة التشريعية من الفساد. بالطبع. دكتور خالد، هناك من يرى أنه أو ينادي بتعديل بعض مواد الدستور وتفعيل البعض الآخر. حضرتك كيف ترى هذا الموضوع؟ نعم. أنا حقيقة عندي يعني نظرة يعني وأتبناها في حملة الانتخابية القادمة، وإذا الله وفقنا إن شاء الله راح نطرحها في قضية هي تطوير الدستور، حتى لا يكون البعض عنده حساسية من قضية تنقيح. طبعا موضوع تعديل الدستور، المشرع في بداية وضع الدستور جعل 5 سنوات ونص أنه لا يجوز تعديل الدستور قبل مضي 5 سنوات من تطبيقه. كانت الحكمة التي أرادها المشرع أنه بعد 5 سنوات نرى أين المثالب بعد تطبيق هذا الدستور ومن ثم نقوم بتعديله. أنا أعتقد أن الجيل السابق اللي قدموا لنا وثيقة الدستور حمونا من موجة الربيع العربي، وضحوا العلاقة حتى في ظل أزمة الحكم. اليوم أزمة الحكم في 2006 ما حد حلها إلا وفق وثيقة 62
اللي هو مجلس الأمة. فإحنا يعني كدورنا نقدم للأجيال القادمة أن نقوم بتطوير هذه الوثيقة. فأنا أعتقد أن هناك بعض المواد يجب أن يتم تطويرها، وإضافة بعض المواد التي تعزز المشاركة الشعبية للشباب وللمجتمع بشكل عام. نعم بالطبع. جسد الوحدة الوطنية تعرض إلى كثير من الطعون في الفترة الأخيرة، أصبح التشكيك بالوحدة الوطنية أمر طبيعي ومتفشي في الفترة الأخيرة. كيف ممكن أن نرسخ هذه القيمة في نفوس الشعب، في نفوس الشعب الكويتي بصفة عامة؟ نعم، أول شيء المجتمع الكويتي لا توجد لديه مشكلة في الوحدة الوطنية. البعض يحاول أن يصور أن المجتمع الكويتي عنده مشكلة في الوحدة الوطنية. أنا أقول أن هناك بعض الأطراف المستفيدة، وعلى رأسها الحكومة وعلى رأسها بعض المتنفذين اللي يحاولون يزجون بالمشاكل التي تحدث في بعض الدول المجاورة، ويحاولون أن يعني يعملوا لها إسقاطات عندنا في الكويت. أنا أعتقد لا توجد لدينا مشاكل حقيقية كمجتمع كويتي، ولكن يجب أن نجعل هناك تشريع نمنع من يحاول أن يعبث في هذا الملف، وهو ملف الوحدة الوطنية. نعم. مستقبل الحكومة والمجلس سأناقشه معك، ولكن بعد الفاصل. دكتور خالد، كناشط سياسي ومطلع على الساحة السياسية، كيف ترى أو كيف تفسر الصراع القائم بين الحكومة والمجلس؟ وهل من الممكن أن تخف حدة هذا الصراع في المجلس القادم؟ هو الأمر يتعلق في نقطتين مهمتين. النقطة الأولى في قضية اللي تكلمنا عنها، قضية تطوير الدستور. إن لم يكن هناك نية صادقة من الأغلبية النيابية في المجلس القادم لسد هذه الثغرات من خلال تطوير الدستور، والشق الثاني يقع على رئيس مجلس الوزراء القادم. أنا أعتقد أن الأخطاء يعني يجب على رئيس مجلس الوزراء القادم، حتى لا يصطدم ولا ندور في حلقة مفرغة يعني مرة أخرى كما حدث مع رئيس الوزراء السابق، يجب أن يعي بعض الأمور. أول هذه الأمور أنه يجب أن يستفيد من أخطاء سلفه. يجب أن يكون معيار توزير وفقا على قناعات بالرجال الذين يتم توزيرهم، على أنهم يعني كفاءات، لا أن يأتي برجال كبار موظفين دولة أو نظام المحاصصة. أمر آخر أن يؤمن بالدستور بشكل كامل في قضية إمانة في المحاسبة البرلمانية وعلانيتها. أعتقد أن هذا الموضوع يعني المختص فيه رئيس مجلس الوزراء. النقطة كذلك أخرى قضية عدم التوسع في توزير أبناء الأسرة، لأن احنا رأينا في السابق أن معظم الصراعات داخل مجلس الوزراء تكون بين أبناء الأسرة الحاكمة. فأنا يعني في هذه النقاط المهمة أعتقد إذا كان رئيس مجلس الوزراء يؤمن بهذه النقاط مشتملة، أعتقد أن راح تكون هناك يعني لا يوجد هناك احتقان، وراح يكون هناك تعاون بين المجلسين. نعم. إذا ما تقييمك للمجلس السابق؟ البعض يرى أن حكومة الشيخ ناصر المحمد لم تقدم أي إنجاز على الساحة السياسية، والبعض الآخر يرى أنها كانت لديها إنجازات ولكن إنجازات محدودة. لا، اليوم قضية الإنجازات يراها المواطن العادي. يعني قضية الإقرارات دائما نتابع الحكومة ومجلس الوزراء أنه تم إقرار كذا وكذا، وإنشاء الهيئة لمتابعة الموضوع الفلاني، إنشاء الهيئة العامة للبيئة، إنشاء الهيئة العامة لكذا. لكن المواطن البسيط، المواطن العادي لم يرى هذه الإنجازات على أرض الواقع. نتكلم عن خطة التنمية اللي كثير من أهل الاختصاص وأهل الاقتصاد قالوا هذه مو خطة تنمية، هذه خطة يعني بنية تحتية. احنا اليوم لما نتكلم عن خطة التنمية نتكلم عن أمور تعود بالنفع وعلى المواطن من خلال تقديم خدمات جيدة في العلاج والتعليم. أنا أعتقد المواطن إلى هذه اللحظة لم يرى على أرض الواقع مؤشرات إيجابية أن هذه أو الحكومات السابقة جاءت لتقديم شيء. والدليل جامعة الكويت إجدادية، الدليل مستشفى جابر،
يعني هناك شواهد كثيرة أن الحكومة غير جادة المشكلة الإسكانية. هناك يعني شواهد كثيرة تدل أن الحكومات السابقة غير جادة في قضية التنمية وقضية إعمار الكويت. نعم. النواب ما دورهم في مشاريع التنمية؟ يعني النواب، بعض النواب ينشغلون باستجوابات أو حتى في صراعات شخصية، ويتركون الجانب الأهم الذي يهم كل مواطن كويتي اللي هو التنمية. فبالتالي هنا يقع اللوم على النواب وليس على الحكومة. هذه كانت يعني الكلام هذا كان يطرحونه تطرح بعض الأطراف الحكومية قبل 4 سنوات، لكن اليوم احنا في بلد يفترض ان الشعب ناضج سياسيا، وقضية دمج موضوع التأزيم بالتنمية، اعتقد ان الوزير الأول المسؤول عن التنمية أحمد الفهد الوزير السابق صرح قال لا علاقة بالاستجوابات في التنمية. إذن أين هي بالضبط؟ هذه تحجج من الحكومة ان احنا نواب المعارضة قاعد يعيقوننا وما قاعد نحقق التنمية. يعني أنا أفترض أن الوزير هو مسؤول عن الوزارة جهة سياسيا، فنيا هناك وكيل وزارة. قضية أن الوزير، وهذه مشكلة الوزراء، أن لما يتعرض للاستجواب تقف جميع أعمال الوزارة كأنه يعني معرض إلى إعدام. يفترض الوزير الواثق بنفسه، هذا يعني نقطة مهمة اللي نعود على موضوع اختيار الوزراء. يفترض أن الوزير قاعد نشوفه في كل دول العالم كل يوم استجوابات عندهم، والامر طبيعي، لكن احنا بالكويت والاعلام له دور ان اذا كان هناك استجواب يركز يتشل البلد ويركز على الاستجواب كانه معركه. انا اعتقد ان الاستجواب هو سؤال مغلظ، يصعد الوزير بكل اريحيه ويفند اذا كان واثق من عمل وزارته، لكن تصوير ان الاستجوابات تعطل التنميه انا اعتقد ان هذا حجه واهيه استخدمت في السابق بطل مفعولها الفتره الحاليه. نعم. تفسيرك لهروب الحكومه من مواجهه الاستجواب، هل هي حكومه ضعيفه الحكومه السابقه؟ اكيد لم تقدم استقالتها في كذا، يعني الشيخ ناصر شكل 7 حكومات. دائما يحاول ان يعني يقوم بدور المناوره مع المجلس في قضيه التاجيل، اللجوء للمحكمه الدستوريه، اللجوء تحويل اللجنه التشريعيه، ومن ثم الصعود، ومن ثم تقديم الاستقاله. انا اعتقد هناك خلل في بعض الوزراء لا يستطيعون مواجهه الشعب في جلسه علنيه، لا يستطيعون مواجهه واقناع النواب الاخرين. وهنا نقطه مهمه جدا يجب ان نشير لها، ان في بدايه الحكومات الشيخ ناصر محمد كانت تتمتع باغلبيه مريحه، فكان البعض من يؤيد الشيخ ناصر وحكومته يقولون احنا صوت العقل فندعو للتهدئه، لكن بعد ذلك بدا يتناقص العدد، وشفنا يعني وزير الدوله لشؤون مجلس الوزراء المدافع الاول عن الشيخ ناصر محمد وحكومته انقلب 180 درجه عندما عاد الى مقاعد النواب، وكان من ضمن الاسماء اللي قدموا عدم تعاون. نعم. فلما يكون وزير في حكومة الشيخ ناصر محمد لمدة سنة أو سنتين وبعد ذلك يخرج من الحكومة ويتحول إلى الطرف المعارضة، أعتقد أنه رأى الخلل من الداخل، لذلك عاد إلى نواب المعارضة. أنت متفائل بالمرحلة المقبلة؟ أنا إن شاء الله متفائل جدا بسبب أن تم تفعيل دور الشباب. في الفترات السابقة هناك دائما يعني نعتمد بشكل كبير على الحكومة وعلى المجلس، تم إغفال دور الشباب، وهذا كان يعني الشباب لثقتهم في المجلس. بعد أن اهتزت ثقة الشباب وبعد أن حس الشباب أن الوثيقة المهمة في الكويت وهي الدستور بدأت للتفريق، بدأت الحكومة بضرب هذه الوثيقة بالتعاون مع الأغلبية في مجلس الأمة. انتفض الشباب وكان لهم الكلمة الطولى في الحفاظ، وهي رسالة لكل من يريد أن يعبث بالدستور أنه هناك السلطة أو مصدر السلطات. الشباب الكويتي سوف يكون متواجد ولن يسمح بانتهاك الدستور في أي مادة من مواده. نعم. قد تكون هذه هي الفكرة التي من خلالها صغت شعارك الانتخابي الكلمة لكم. نعم. أنا صغت الشعار اللي هو الكلمة لكم أو لكم الكلمة، لأن اليوم صاحب السمو أمير البلاد استجاب، وهذا الأمر ليس بغريب على صاحب السمو، استجاب لرغبة الشباب الذين طالبوا بحل المجلسين. فكأن صاحب السمو الأمير الآن يوجه الرسالة للشباب ولأهل الكويت عامة، أن اليوم أنتم طلبتم، وأنا أبو الكويتيين، وأنا اللي أحقق مطالبكم،
وشفت ان انتم يعني مطلبكم مستحق، لذلك قاعد حل المجلس الان الاختيار عند اهل الكويت. اليوم اهل الكويت يجب ان يكونون يعني مشاركين بايجابيه حتى نحارب الفساد، حتى نصلح المؤسسه التشريعيه، حتى نحافظ على وحدتنا الوطنيه. لذلك انا اعتقد ان الكلمه الان سوف تكون كلمه الشعب. نعم بالطبع الكلمة الآن تعود الشعب الكويتي كافة. إلى هنا مشاهدينا الكرام أكون قد قدمت لكم سيرة مرشح الدائرة الخامسة الدكتور خالد شخير المطيري. ألقاكم من جديد وضيف جديد، إلى اللقاء.